انا ناشدت الشعب الجزائري امبارح، وما زلت اكرر ندائي الى الشعب الجزائري. انا مع الجزائر، مع الشعب والجيش والشرطة واجهزة الاستخبارات الجزائرية. يبقى انا كتوفيق عكاشة بقف بكل قوة داعما، واناشد العرب كلهم ان يقفوا داعمين للشعب الجزائري رقم 1، للجيش الجزائري رقم 2، للشرطة الجزائرية رقم 3، لأجهزة الأمن والاستخبارات الجزائرية رقم 4، لأن هذه هي الجزائر. ما ينفعش واحدة تطلع منها تقع الجزائر. رسالتي إلى الشعب الجزائري الشقيق الحبيب، أنا من عشاق الشعب الجزائري، حافظوا على جيشكم وجهاز أمنكم وأجهزة المعلومات لديكم اللي هو أجهزة الاستخبارات بتاعتكم. 3 حاجات تحافظوا عليهم زي عينيكم: الجيش وجهاز الأمن وجهاز الاستخبارات، لأن الشعب من غير ال3 دول تدمير، وال3 دول من غير الشعب تدمير.